شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، شكرا هديت قلبي شكرا، شكرا نورت. السلام عليكم ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة يا رب. مساء الحب، مساء الورد والياسمين على أغلى وأحلى حبيبات على قلبي. اليوم جبت لكم كبدة مشرملة سهلة في وقفة طيبيها. اللي المقادير اللي هما عندي les épices، عندي غير الفلفل الكحل والكمون وشوية فلفل عكري والملح. هذا واش فيها les épices، ما فيهاش بزاف parce que باش تقعد الكبدة ما تقعدش فيها بزاف les épices، تقول شغل كيما نقولوا يكثر عليها ريحة les épices على الكبدة. عندي كمية تاع الكبده اللي كنت غسلتها مليح ونقيتها ونحيت لها كاع الجلوده وقطعتها des carrés voilà. وعندي الثوم وعندي طوماط، شوية tomate concentrée، شوية tomate purée. هذا واش فيها، والملح اللي لازم كما نقولوا. عندي مقلة درت فيها قيس 3 مغارف الزيت وندير الكبده تاعي تتقلى بشوية بشوية ونقوي لها النار. هنا قليتها شوية ومن بعد باش درت لها الملح، قوي لها النار باش ما تطلقش الماء تاعها voilà. باش تطيب لك لازم تطيب. هنا الكبده لازم تطيب، انا toujours نطيبها ما نخليهاش نص طياب ولا نطيبها تماما حتى كي طيب مليح voilà. كيما كتشوفوا نقعد نحرك فيها بشوية بشوية حتى طيب كاع يتيك الكبده تاعي. قلت لك في وقفه ديريها، يعني هذه في الليل، يعني مانيش عارفه الساعة، المهم كان طاح الليل كنت مشغولة وقعيتك، كان طاح شوية الليل باش درت هاد الكبده المشرمله تمتم. كنت نحيتها من congélateur و décongelات وقطعتها، غسلتها مليح وقطعتها، يعني في وقفه درتها. نحي كانت طابت الكبده تاعي هنايا، نولوا الوصفة، نحيتها درتها في الطبسي وفي le même مقلة باش تقعد البنه تاع الكبده. المقله اللي قليتي فيها الكبده toujours كملي la sauce تاعك فيها. عندي قيس زوج مغارف زيت وعندي الثوم قيس، انا toujours الثوم كيما نقول لكم نرحيها ونخبيها voilà. قيس مغرفه صغيرة تاع الثوم، ندير شوية فلفل كحل، شوية كمون، شوية فلفل عكري والملح، ونقلي شوية هكايا، نقلي هاد الدرسه تاعي هادي voilà هكذا، نسيي نقليها وندير قيس نص مغرفه، ندير كمية صغيرة كما كتشوفوا، هذه مغرفه تاع قهوة وحليب، قيس نص مغرفه تاع tomate concentrée، ونسيي نقليها باش نحي لها القروصيه. كي تقلي الطوماطيش تاعك هكايا شغل تنحي لها القروصيه voilà. وهنا ندير تاني tomate purée voilà، ندير قيس زوج مغارف tomate purée، وندير انا حبيتها شوية حره، درت لها شوية تاع الهريسه voilà، ونقلي كلش هكايا. قد ما قليتي الدرسه تاعك تجي الكبده تاعك تجي بنينه voilà. انا يعني هكا نطيبها وتجي بنينه وتجي يعني تجي يعني البنه تاعها هايلة voilà. نزيد ندير شوية ملح parce que درت غير كمية صغيرة، نزيد ندير شوية ملح ونقلي الدرسه تاعي. واللي يحب الحر كيما زعما نقولوا يحب الحر يدير الفلفل هذاك الاحمر، فلفل دريس voilà، اللي ندرسوه بالمهراز وكاع. انا الزوج تاعي ما ياكلش الحر، c'est pour ça درت غير كمية شوية تاع الهريسه باش تطلق شوية بنه كيما نقولوا. وندير قيس كاس ماء، كاس ماء، ما تكثريش كاس ولا زدتي شوية تزيدي كاس ونص c'est tout، ما ديريش كمية كبيرة تاع الماء parce que الكبده ما تسحقش بزاف كيما نقولوا la sauce. كي تاخذ الغليه تتغلى وتزيد اسمها كيما نقولوا تتغلى à peu près 2 minutes 3 minutes، ومن بعد ندير الكبده تاعي لداخل تزيد تطلق البنه voilà. نزيد تتغلى غليه زوج غليات والكبده تاعي طابت. يعني كيما قلت لكم سهلة، يعني ما كاش اكله كيما هذه سهلة، ما كاين حتى اكله اللي سهلة هكايا اللي طيبيها في وقفه، تقليها وديري الدرسه هذيك تمتم الطيب تمتم، وما تاخذش بزاف الوقت في الطياب parce que بالخف الكبده بالخف الطيب voilà. نزيد نخليها كيما نقولوا تتختخ شوية مع la sauce مع الكبده وتشوفوا النتيجة تاعي. هنا كانت طابت طفيت لها، دوك نوري لكم كيفاش جات الكبده تاعي. Voilà، جات مجمره، ما جاتش حمرة حمرة هذيك كيما اللي ساعات يديروها حمرة بزاف. ما تكثريش tomate concentrée فيها، ديري tomate purée. Tomate purée راهي خير من tomate concentrée. Voilà، انا نفضل ال tomate concentrée على ال tomate purée على ال concentrée، parce que concentrée راهي قاصحة بزاف. Voilà، نديرو هكا في الطبسي تاعي، نولي الوصفة تاعي. نسقي لكم هكا وشوفوا كيفاش جات المريقه دقيق. لا الله الله، والبنه واش نقول لكم، كي تجربوها تعرفوا البنه تاعها، parce que البنه تاعها هايله. ما تكثريش les épices في الكبده، كي تحبي حاجة زعما تبان البنه تاعها، ما تكثريش هذوك les épices بزاف، مع شوية دلاع وشوية كسره. هذا هو عشانا اليوم، ان شاء الله ربي يدومها نعمه علينا. Voilà، هذه هي الكبده تاعي اللي طيبت لكم اليوم. ان شاء الله تجربوها البنات، تنجحوا فيها، ونخليكم مع هاد اللقطات هذوما. هديت قلبي شكرا، دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي، شكرا، شكرا هديت قلبي، شكرا، شكرا نورت دربي، شكرا، شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا رب، يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن، شكرا يا رب، شكرا يا رب، شكرا هديت قلبي، شكرا دربي، شكرا. هنا حبيت نوري لكم واحد الحاجة كنت شريتها في اكسيون، يعني مليحه. وهاد اللامبات اللي ما يشعلوا بالسمش، لازم تكون السمش باش يشعلوا في الليل، يعني هايلين، يضويو لكم البالكون، يعني les jardins تاعكم، يعني هايلين. تعلقيهم برك هكذا، تقابليهم للسميشه وتعلقيهم، وفي الليل يشعلوا لك هكذا. انا في الليل يشعلوا لي، نقعدوا في البالكون نشربوا لاتاي بلا ما نشعلوا الضو بلا والو، راهم مضوينا البالكون، ناكلوا la crème ولا المهم الواحد يقعد في البالكون والضو راهي شاعله. اللي عنده jardin، اللي عنده الاخر، يعني هايلين هادو، هايلين البنات، غير شروهم وما تندموش، parce que ملاح، parce que يضووا لكم البلاصة وين تكونوا حاطينها. تحطوها في كيما قلت لكم في السميشه، تقابلوهم هكا السميشه. انا ليل ونهار وهما في البالكون هكا محطوطين، يضووا، من بعد في الليل يشعلوا. Voilà، يعني هايلين البنات، حاجة مليحه، ان شاء الله تشروها وتضوي لكم ياماتكم ان شاء الله يا ربي.